مرحبا، اليوم بدي احكي لكم عن مدينتي، عن مسقط رأسي. شو بتعرف عن سحاب؟ هل عمرك زرت سحاب؟ شو معلوماتك عن سحاب؟ سحاب المدينة الأجمل والأقرب إلى القلب، المدينة التي تحمل من صفات معاني الرجولة والإباء والكرامة والنخوة والشهامة الكثير الكثير. هذا ليس بكلام يراد به باطل ولا كلاما جزافا. هذه المدينة أم المساجد، مدينة الشهداء، درع الوطن، سحاب الأبية. سحاب تضم أكبر مدينة صناعية في الأردن، يصل تعداد سكانها من 120 ألف إلى 140 ألف. مدينة تضم من حملة شهادة الدكتوراه والماجستير والبكالوريوس، مدينة أكاديمية، مدينة صناعية، مدينة تجارية تعشق الأردن. هي جزء لا يتجزأ من هذا الوطن، وقفت في كل الظروف بجانب الوطن. سحاب أبناؤها جيناتهم رجولة، وأسمى معانيهم إكرام الضيف. نتنافس لأجل الأفضل للمدينة وللوطن. سحاب تسمى أم المساجد لأنه أكبر مدينة في المملكة الأردنية الهاشمية تضم عدد مساجد، هذا كله بفضل أبنائها المحسنين، من يبتغون إلى الله قربانا ومن يبتغون إلى الله أجرا. سحاب بلد التضحية، بلد إباء، أوائل شهداء الأردن من هذه المدينة، من سحاب. سحاب ومهما قلت عنها لن أوفيها حقها، في كل الأزمات وفي كل المواقف تقف وقفة رجل واحد، وقفة إباء وتضحية وعز وكرامة. سحاب الجميلة بنت الأردن. دائما كان أهل سحاب الذين يحملون العادات الطيبة والعادات الأردنية الأصيلة الذي نفاخر بها الدنيا. سحاب اللي زي ما حكيت قبل شوي بتضم أكبر عدد أكاديميين في الأردن، من حملة الدكتوراه والماجستير والبكالوريوس والدبلوم. سحاب دائما كانت جنب الوطن. سحاب من انطلاق أزمة كورونا ومع بداية أزمة كورونا اتخذت الإجراءات التي أوعزت بها الحكومة. سحاب المدينة الأقل حظا، أقل حظا في كل شيء، حتى في ما يطلق عليها من إشاعات. سحاب هي المدينة الأمنية في الأردن، كل من يخدم في هذه المدينة يأتي ممتعضا، وعندما يغادر إلى موقع آخر يذهب والحزن على عينيه، لأنه جرب طيبة أهلها، جرب النخوة، جرب الأصالة الأردنية، المعدن السحاب الأصيل. إذا كنت أنت من سحاب يحق لك أنك تفاخر عنان السماء، وإذا كنت أنت أردني يحق لك أن تفتخر بأبناء سحاب الشهداء اللي كانوا على أسوار القدس، وكانوا دائما في كل المواقف أول الأردنيين. ليست مزاودة على الأردنيين، بالعكس إحنا جزء من الأردن، وفي كل شيء يتعرض له الوطن إحنا معاهم، هذه بلدنا. أتكلم عن هذه المدينة بكل فخر وبكل اعتزاز. معلمنا وهادينا رسولنا الحبيب كان يقول أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. كان يفتخر بقريش، ونحن هنا نفتخر في مدينتنا سحاب، ونفتخر في وطننا الأردن وفي القيادة. كل الحب وكل الاحترام لكل من يعشق تراب الوطن ويقدم ويضحي من أجله. سحاب سحاب قلبي.